من زمان نسمع قصص وروايات عن منظمات وعن أحزاب، عن مافيات ومؤتمرات واجتماعات بالعالم، ورؤساء دول، رؤساء مافيات ومنظمات كبيرة تحكم العالم سياسيا واقتصاديا. هل يا ترى هذا الشيء صحيح أو في منظمات حقيقية أو هي مجرد روايات وأسطورة وحكي؟ بهاي الحلقة رح نتعرف على هذا الشيء أكثر ونعرف ونتعمق بالموضوع، ومعكم برنامج إكس. عائلة روتشيلد. عائلة روتشيلد هي الأغنى والأكثر نفوذا بالعالم على مدار الكم قرن اللي فاتوا. عائلة أسطورية كان بدايتها بالقرن الثامن عشر مع واحد ألماني يهودي اسمه ماير روتشيلد. كان عنده عقلية مالية خارقة، قدر يصعد من مجرد مبتدئ في بنك صغير بهامبورغ ليصير شخصية بارزة في المعاملات الدولية والتلاعب بالعملة وتمويل الحكومات المتصارعة حول العالم. ماير كان عنده 5 أولاد، زرع كل واحد من هدول ال5 في بنك أو مركز مالي في أوروبا، وهيك صارت عائلة روتشيلد المتحكم الأول بالاقتصاد العالمي. خلال الحروب النابليونية بسنة 1803 العائلة كانت بتقدم قروض للأطراف المتحاربة كلها، وكانوا بيتاجروا بالأسلحة والقمح والقطن وإلى آخره، رغم حظر نابليون للصادرات البريطانية. وبسنة 2005 مجلة فوربس عملت قائمة من 20 رجل أعمال الأكثر نفوذا في كل العصور. السابع كان موجود صديقنا العزيز ماير روتشيلد. وصفته فوربس بأنه الأب المؤسس للتمويل الدولي. ما في أرقام دقيقة بتوضح حجم ثروة عائلة روتشيلد في الوقت الحالي بسبب العدد الهائل لأفراد العائلة وتنوع واتساع معاملاتهم التجارية والمالية. في تقديرات بتقول أنه قيمة الأصول الشخصية تقدر 500 مليار دولار، الأصول المالية حوالي تريليون دولار، ويقال أنه لا زالوا يسيطروا على الصندوق النقد الدولي والاحتياط الفيدرالي والنظام المالي. عائلة روكفيلر في كليفلاند كان في شاب في سن المراهقة ظهرت عليه علامات الطموح الجامح اسمه جون روكفيلر. بسن 19 بدأ يأسس ويعمل مشاريع تجارية. بعد كم سنة أسس هو ورفيقه شركة صغيرة بيوزعوا اللحوم والحبوب. في نهاية السنة الأولى للشركة هاي كانت محققة أرباح 450 ألف دولار. في الوقت هاد كان في طفرة نفطية بولاية بنسلفانيا الأمريكية، فقرر جون يستفيد من هاي الفرصة وأسس مصفاة للنفط قريبة من بيتسبرغ من سنة 1863. وفي غضون سنتين كانت أكبر مصفاة للنفط في المنطقة كلها. وفي سنة 1870 أسس جون وشركائه شركة اسمها ستاندرد أويل. وبسبب موهبة جون في إدارة الأعمال الشركة تحولت بعد سنتين لحوض ضخم بيسيطر على جميع مصافي النفط في كليفلاند. وبمرور الوقت وبسبب اتباع جون استراتيجية استحواذ عدوانية وسحقه للمنافسين أصبح ستاندرد أويل محتكر صناعة النفط في الولايات المتحدة. بسنة 1890 تدخل الكونغرس وشرع قانون بيمنع الاحتكار بسبب الغضب الشعبي الكبير، تتسبب بتفكيك الشركة العملاقة سنة 1911 ل 34 شركة صغيرة، كان منها شركة ستاندرد أويل أوف كاليفورنيا اللي اكتشفت النفط لأول مرة في البحرين. سنة 1932 اكتشفت النفط لأول مرة بسنة 1938 في السعودية. وكان من ضمن ال 34 شركة هدول شركة أكسون وشركة شيفرون أكبر شركات النفط في العالم في الوقت الحالي. المهم أنه عائلة روكفيلر كان لها حصص ملكية ضخمة. وفقا لفوربس في وقت وفاة جون روكفيلر سنة 1937 كانت صافي ثروته 340 مليار دولار أمريكي، وأطلقت عليه المجلة بسنة 2014 كان أغنى رجل في التاريخ. عائلة مورغان في سنة 1837 انولد تاهية تجارية اسمه جون بيربون مورغان لعائلة غنية. في سن مبكر جدا بدأ يعمل صفقات تجارية تابعة لأبوه. وبسنة 1885 بدأ يشتري خطوط سكك حديدية قديمة ويعيد تنظيمها. جي بي كان يتبع أسلوب تجاري احتكاري بحت، يعني بيشتري شركات وبيقضي على المنافسة ويخفض التكاليف والأجور لحد ما يسيطر على معظم الصناعات الأمريكية هي. وبسنة 1907 الحكومة الأمريكية كان عندها خوف شديد من تدفق الذهب من الولايات المتحدة للدول الأجنبية، وكان ساعتها في معيار الذهب هو اللي شغال في الوقت هذا. مشان تحدد قيمة العملة تبع دولتك لازم يكون عندك كمية من الذهب. ولحد ما اجى بطل الأزمات جي بي وأنقذ الحكومة بإنشاء شركة مالية اسمها جي بي مورغان وشركاه. كان مهمته منع خروج الذهب
من الولايات المتحدة عن طريق شرائه من المستثمرين الأجانب مقابل سندات أمريكية، وهذا سمح لمورغان بالتحكم بإمدادات الذهب في الولايات المتحدة كلها، وبالتالي وهيك قدر يمول صناعات جديدة مثل الفولاذ والإضاءة الكهربائية، واللي كانت لسه طالعة جديد أيامها عن طريق تشكيل شركة جنرال موتورز. واكتشف بعد هيك أنه هو كان السبب في دخول أمريكا للحرب العالمية الأولى، الله يخرب بيتك يا حسين، مشان ندعم الحلفاء لأنه كان عيطيهم قروض ضخمة وبالتالي يضمن عودة القروض. وفي سنة 1933 أصدرت الحكومة الأمريكية قانون بلاس-تيغل اللي بيفصل بين الأعمال التجارية والاستثمارية مشان تنقسم جي بي مورغان بنهاية المطاف إلى عائلة المؤسسات التجارية الضخمة اللي فيها كلمة مورغان في الوقت الحالي. تذكروا فيلم مورغان أحمد مورغان لعادل إمام؟ في سنة 2013 أشارت صحيفة بزنس انسيدر إلى شكوك حول وجود نفق بيربط بين القبو تبع الذهب التابع للاحتياطي الفيدرالي وبين القبو تبع بنك جي بي مورغ، المبنيين بينهم شارع، وبالتالي في احتمالية أن الذهب اللي عند الاحتياطي الفيدرالي واللي هو أصلا تابع لحكومات أجنبية بيعطوه لبنك جي بي مورغ ليتاجر فيه، والاثنين بيكسبوا منه. وهون بدأت الشكوك أيامها لما ألمانيا أعلنت عن خطط لاستعادة وأخذ ذهبها وترجعه من هنيك من خزائن الاحتياطي الفيدرالي، وبدأت فعلا ترجعه. عائلة دوبونت بسنة 1800 سافرت عائلة بيير سامويل من فرنسا للولايات المتحدة، وكان بيير عالم اقتصاد فرنسي عنده ولدين، الأول اسمه فيكتور والثاني اسمه أولوزير إرنست. أسس أولوزير مصنع دوبونت، هو عبارة عن مصنع للبارود لأنه هو أصلا كيميائي، واللي أصبحت بالنهاية إمبراطورية كيميائية وصاحبة اختراعات مثل النايلون والتeflon اللي بينعمل منه واقي الرصاص وغيره من البوليمرات. أصبحت دوبونت أكبر مورد للبارود للجيش الأمريكي بأوائل القرن التاسع عشر، وبدأت بعد هيك بتصنيع الديناميت بكميات ضخمة لحد ما أجا قانون شيرمان لمنع الاحتكار. وبرغم تطبيق القانون إلا أن العائلة قدرت تحافظ على هيمنة صناعة الذخائر، وقدمت أكثر من 40% من جميع الذخائر اللي استخدمتها دول الحلفاء بالحرب العالمية الأولى. لعبت شركة دوبونت دور كبير كمان بمشروع مانهاتن وإنشاء قنبلة ذرية خلال الحرب العالمية الثانية، لأنه صمموا وشغلوا محطة هانفورد لإنتاج البولونيوم في واشنطن، وبخلال الحرب العالمية الثانية أنتجت 4.5 مليار باوند من المتفجرات العسكرية اللي تم استخدامها في الحرب. بسنة 2014 كانت شركة دوبونت رابع أكبر الشركات الكيميائية في العالم وثامن أكبر شركة بتحقيق الإيرادات. وبسنة 2017 اندمجت مع شركة دو كوميكل مشان يطالعوا وحش عبارة عن أكبر شركة كيميائية في العالم اسمها دودو بونت. العائلات هاي كان لها تأثير ونفوذ عميق في الاقتصاد العالمي في أوائل القرن الثامن عشر ومعظم القرن التاسع عشر، بخلاف الوقت الحالي. وهذا الشيء طبيعي في الشركات العائلية، أنه بعد مرور 3-4 أجيال ببلش تأثير هاي الشركات وهاي العائلات يدوب. وهدول ال5 عائلات كانوا بينصحوا الناس مشان تقدر تسيطر على العالم وتصير مثل هدول العائلات لازم تشترك بالقناة وتحط لنا لايك وتشوف الحلقات السابقة وتستنى الحلقات اللي جاي. وسلام.